المتر من ده حلو قوي. ده نوع ايه ده؟ جبردين. ده يمشي بناطيل حلو قوي. المتر بتاعه بكام؟ اخر كلام اخره 50. اهو المتر بتاعه 50 جنيه. يا بنات ما شاء الله جميل، يمشي معاكي بناطيل حلو قوي. في منها الاسود، هي الاسود دي مش زيها، دي نوعها ايه؟ ها؟ اي عم شوقي؟ عم شوقي ده بكام؟ لا لا ده ب40. ده المتر بتاعه ب40 جنيه. شايفين ده اهو؟ ده نوع ايه القماشه دي؟ كتان جوبلين. جوبلين ده جوبلين اهو اهو ده جوبلين. المتر بتاعه ب40 جنيه. ده جوبلين اهو، جوبلين المتر بتاعه ب40 جنيه. ما شاء الله عندهم، عندها تشكيلة، عنده تشكيلة حلوة. ده كله فين؟ عند عم شوقي في سوق الطريات عند ام المصريين. في منه اللي اهو حلوة قوي. القماشات جايب شوية قماشات النهاردة حلوة قوي. وده ب40 يا عم شوقي؟ لا ده ب50. ده ب50؟ بقول لك دي 15 15 دي 15 عند المغرب. بقول لك ايه، خد حلو قوي ده. المتر بتاعه 50. هما بيصوتوا ولا بيزغرطوا؟ حلوة قوي. المتر من تحتها ده لجن، ده لجن ده مع ده ب50. ها اه ده بناطيل حلوة قوي. ده مشط بناطيل حلوة. في منها البيج. ما تيجي ما تفرد لي شوية يا عم شوقي. ها؟ ما تفرد لي شوية. بكام ده يا عم شوقي؟ عم شوقي ده بكام؟ طب اسألي بكام؟ ده ب50. المتر ولا هي كلها ب50؟ لا المتر بتاعها ب50. المتر بتاع يبقى بالتوب. والله يا كتر خير. بكام اللي في ايدك ده يا عم شاور؟ 20. ده نوع ايه؟ ده جوبلين ولا كتان ولا ايه؟ كتانات. المتر بتاعه ب20. ده كتان اهو يا بنات، كتان المتر بتاعه ب20. في قط كتير على فكره. والله بس ناشفه قوي ليه؟ عشان لسه ما اتبلتش. يبقى 5. بص اللون اللبني بقى. بصي حلوه قوي دي. ده كتانه صافي. انا مش ده كتانه صافي. بتعمل ايه؟ قمصان؟ قمصان ما تعملش مزاج. وبناطيل لو بنطلونش اللي هو الواسع ده الوايت ليك دوت جميله، يبقى حته واحده كده ما فيش فيه اي حاجه. ايوه هيبقى حلو قوي، خامته تقيله حلوه جميله. المتر بتاعه ب20؟ المتر بكام يا فندم؟ ب20 يا بلاش. والله يا بلاش يعني تعملي شميس ب40 جنيه مثلا؟ ده متر ونص ب 30. ايه؟ ب 30 جنيه. متر ونص. مشكلة في الخياطة بقى. الخياطة ارمي 100 ارمي 100 وشوية. مين ده؟ الخياط. ما بتخاف ببلاش اهي. خد ببلاش فين؟ ساكنة فين انت؟ خدي اللون بصي الأخضر. اه ده بقولك طلعت الدشميزات. طلعت دشميزات بناتي. المتر، المتر طلعت منه سويشيرت اوفر سايز بالمتر. ده يتعمل شميزات؟ هجيلك دي المرة الجاية وتشوفي شميزات ولا؟ شوف الشغل بتاع السوق اهو. اهو اهو يابا. اه يا لالي حته باقيه، حته باقيه. تعالوا من البواقي. من بواقي ده من بواقي القماش. من بواقي وكتان اهي. قطن جميله اهو. شاطره يا ابو، والله انت شاطره. خياطه فعلا. ده كتانات اللي في ايدك دي كلها المتر ده كتان صح؟ اه كل دي قطن وكتانات. اه المتر بتاعها ب20 بيقول. لا بيقول لك ده ب50. الكوبايه اللي فوق ده بكام ده؟ هنا كله ب20. طب ما انا جايبها من هنا دي يا ست. بصي ده بتاع الشميزات اهو. شميزات المتر بتاعه ب20. البنات اللي عايزه شميزات. دي كتان؟ اه ده كتان؟ لا مش كتان. امال ايه؟ هو البيور. البيور؟ اه اه ما تحررش دي؟ لا وريني كده. على فكره وقمصان شميزات. اه ومشيتها طريه ما شاء الله. عنده حاجات اه ما فيهاش المطه. شايفين ده المتر بتاعه ب20. شلع شوقي هو قالك ب50 المتر. اول ما عرف بتاعت ايه؟ اه شلع ايه دي؟
ليه؟ لا ما اشتراهم والله، ما دي معروف وده معروف، ده شغل ماشي وده ماشي. كان خلط الامور في بعضها. لا جت شويه كده ايه اللي حصل؟ حلو قوي المتر بتاعه ده، ده كتنات المتر بتاعه بخمسه. ما تفرد لي كام حاجه من دول يا عم شاور؟ افرد لها انت بقى اللي في الشمس دول. ده ايه كتان ولا ايه ده؟ ايه؟ جبردين. جبردين بكام؟ قول لي يا شاور. كم دي؟ اقول لك. كم متر ايه يا محمد؟ اه طبعا تقدر تتصرف فيها. كم متر اللي انا اسمعها؟ لو جدع اتصرف فيها. بكام؟ ايه يا عم؟ جبان ليه؟ ب 20 ما عندكش تلبيس ده ب 20؟ عشان انت طويل الله اكبر ها؟ ولو خطه بتهزر كمان ده كله ده ب 20 جنيه. حلو قوي. ده 2 وربع يا قصيره انا. ده كتان ب 20. لا هنا مش ده كمان ب 20. عايز اصور لك يلا يلا. ده تعمل بناطيل يا هبه؟ تعمل يا لولا مش هيقول لا. مفارش في ناس خدته عملته ملايات. ملايات. اه. في ناس عملته ملايات. بصي يا لولا ادي اللون الثاني اهو. حلو قوي دي. مخططاته بالواناته عرضه قد ايه المقاس؟ بصي الابيض. الابيض. ده كله 20 متر بتاعه. 20 متر. عند مين؟ عند شاوي اهو صورين. اه عم شاوي. انت بتروح سوق الخميس يا عم شاوي؟ بتروح سوق الخميس؟ لا الخميس لا والله. امال بتروح فين؟ في ام بيومي في شغل كده يعني. بصي ده كمان اهو كتان اهو. جميله لونها جميله. ده المتر بتاعه ب 20. ب 20 يا بلاه كتان. ده ب 20 كل ده كتان. بيقولوا كتان. بصي ما اعرفش والله، اما ناس بيقولوا بلوزات وناس خدته ملايات فمش عارفه والله. ملايات ايه ده؟ الملايات دي تلسع. اه لا في منها قماش ينفع ملايات بس بتقول لك لما بتغسل بيطرى. بصي اللون ده يا لولا. على فكره انت ما بتنزلي الجيزه بتلاقي قماشات. هي دي هي دي. شايفين الالوانات بتاعتها ما شاء الله. انا ما فيش على الارض يا لولا ناكل عليها. حلوه والله. ناكل عندي عزومه. حلو خديه. ايه رايك؟ جميل. اه ولبني. بصي بصي البسه دي. اه طريه جدا بس صغيره. صغيره عنده حتت كبيره وعنده حتت صغيره. وشوف الكحل دي يمشي بناطيل. بس هي الوان اهو شايفه ده يمشي بناطيل. على فكره هي نفس القماشات اللي في الجيزه والله. ايوه طبعا لان دي انا عامله. وعندي فكره ليه حلوه قوي. قولي. عارفه شنط المصايف؟ اه انا هاخد اعملها شنطه. شنط المصايف للبنات اللي بتحب الشنط والله. ايوه بصوا وهقول لكم طريقه تفصيلها بقى. قولي. نشرح مع بعضينا. هاتي 50 اهو 50 سنتي بالمزوره. اه تقيسي 50 سنتي يعني نص متر في العرض ده. تمام نص متر الشنطه. هي لولا. تمام والاربع تركان. هنا شويه ناخد ده الاطان بتاع الشنطه وهتخيطي مربع عادي خالص وهتقفلي البوزه دي اهي. كده خيطيها على ايديكي اهي. البنات الشاطرة اهو ماشي يعني بنسهل البنات اللي لسه ما عندهاش مكان. تمام اهي. شايفه يا لولا هتبقى كده اهي. شايفه وادي اهي. وحطي اليدين اليدين فوق. هتبقى شنطه مصيف وترز خيط من عليها الخيط الجبير. شاطر. شنطه للمصيف وممكن تعملي منها البناطيل بالالوان بتاعتها. اي خدمه. في منها بص يا بنات الكحل اهو. الكحل دي تمشي معاكي شنطه كبيره. حلوه. جميله. وتعمل الكحل وادي البيج. كلمي يا عم شاوي. مش هي اللي بتبيع. الشنطه هتكلفك بقى كام؟ كام؟ 20 جنيه؟ 20 لا 10 جنيه. ليه؟ هتاخد نص متر الشنطه. هنا نص متر؟ شنطه نص متر. نص متر بس؟ نص متر. 10 جنيه الشنطه. كل طقم هيبقى عليه شنطه تحفه. ب 10 جنيه. ماشي. يلا كام تاني؟ اه تنفع تنفع. القماش ده ببلاش يا جماعه والله ببلاش. نوري انت يا البصل والثوم. تبقى تجيبي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. استنى ان شاء الله الفيديو القادم.